أمير الشعراء. أمير الشعراء. أمير الشعراء. انا يلا وليد. انا نوفل نحب اليوم يبدا سفيان. علاش؟ عيد وكذا، نحب انا اول مرة هكا امير الشعراء. يلا ابدا سفيان انت. شهوي يا سفيان بخير. بيديك ديما تخلوطني انا. شكشكني تويكا. انت امير وهرة. جيب لي نيتو، يلا جيب لي نيتو، يلا يلا. الملك سفيان الداهش في شعر ممتاز، ركز معاه مطران. أيوة. شعر رائع. طبعا. طب بعد سنين قراية التوا لا فهموه لا فرزوا شنية لا حكاية لا وين يمسوه. واحد قال شنو هذايا كيفاش نداووه، راسه ممشوط بالفلاية برو قرعوه. الحاصل طب كبار وحارو ومنهم من بطل الطب، عندها طرف قراية تارو وزيد ركبوا العصب. هاجوا زاد سلم في صغار، هجوا زاد سلم في صغاره حتى ساعدوا تكب، ولا يتعارك مع جاره ديما فيه يسب. فرملية نحوا الطبلية ومشوا لبسوا جبب، حتى اللي عنده صيدلية ولا يبيع العنب، والمكاتب العمومية هم حرقوا الكتب. حتى البعثة اليابانية بطلوه الطب، هم القنبلة النووية أرحب من هالشاب. شكرا. الله الله، شكرا. مبدع سفيان. يلا الملك الآن وليد يغني لنا عيد. كان الملك وهرة. يلا سفيان يلا. الكبش يدور وقرونه نطاحة. هذه مش قلتها عم الأول؟ لا والله لا. صدقني قالها عم الأول هذه. استنى الارشيف. خاطر الغنية بتاع كل عام هذه. اي كبش يدور عندها 30 سنة سفيان. الكبش يدور دار على اليمين مرة يدور على اليسار. وقرونه نطاح. وقرونه نطاح. وين قرونه نطاح؟ مواطن دايخ بين القشارة والفلاحة. الله. علوش بالملاين لازمو carte grise ومفتاحة، ندخلوه بالهلالو حضرة وفنانة مداحة، ونجيبوا له العساسة ومعاها مكلاب نباحة، وينشروا له بيت نوم وجراية مرتاحة، ودوشوا له في البانو بال shampoing و gel douche الفواحة، ويسشوروا له صوفه وقصته سراحة، ويلبس robe de chambre ويلعب مع الصغار وال play ويربح أتراحة. علوشنا غالي نحكوا له حكاية قبل النوم باش يرقد في راحة، والصباح يفطر petit déj عسل ومعجون وجبن وتفاحة، ونهزوه للوتيل في ال piscine يعمل سباحة، ويعمل camping ويشم النسمة في الواحة، ونهزوه لدحدح يتشقلب في ألعاب دواحة، ويعمل cours du soir يتعلم اللغة والفصاحة، ويخرج يحوس في رحلة بحرية وأجواء الملاحة، ونهار العيد نهزوه لل clinique لازمو دكاترة ذباحة. إن شاء الله كل عام حيين بخير أجمعين، وربي يعطينا الصحة وإن شاء الله ديما ملمومين، وربي يفرح الناس الكل ولا تخلي طفل صغير حزين، وربي يرحم اللي ماتوا ويخلي لكم الحيين. عيدك مبروك سي مطران. ربي يفضلك. وبلال بوسوا بعضكم اليوم ماكمش متعاركين. والدهشوش عيدك مبروك. إن شاء الله كل عام تحي بخير سيدي. ما تكثرش من المشوي واذبح حوتين. كانك حاضر. وسيد الأسياد عيدك مبروك. انت المرشط والبول حنين والسعدي ونورز عيدكم مبروك وربي يرجعكم سالمين. ما شاء الله يعطيك الصحة. شكرا برافو. تحية لنورز نقول لها توحشناك هاو ترجع لنا قريب. سعدوش توحشناك نعرف برشا توحشوك كل يوم يسالون عليك زاد يرجع لنا عن قريب. تحية لهم. سفيان كل عام وانت حي بخير. ان شاء الله عيدكم مبروك الناس كليكا. وليد كل عام مبروك الناس الكل. كل عام وانت بخير ربي يفضلك. بلبل وانت جمعت بين الخبرة والطموح راك. وليد زاد لحظة الخبرة والطموح والغباء. هكا هو، ان شاء الله كل عام حي. كل عام وانتم حيين بخير. ان شاء الله سنين دايما بمثاله، وان شاء الله سيسوا رواحكم في ماكلة اللحم كما يقول كما في الطب. مثلا غدوه شكون ماشي غدوه يشري علوش؟ انا غدوه ماشي باش نشري علوش ان شاء الله. ايوا الطب يخرجوا ديما في العيد الكبير، في عيد صغير ما تاكلش برشا حلو، في العيد الكبير ما تاكلش برشا لحم. صحيت ديما الدكتور حكيم رجعونا نعملوا هذيك الاعياد القديمة كنا خاطر في العباد تاكل وكذا. انت وليت تشوي مرة بعد نشوي. لا نقصد يعني تشويوه اللحم. نشويوه مش ماناش نعملوه مفور، فما مقلي فما مفور. لا ناكلوه ني النموره vampire هو حي نهبطوا عليه يتذبحوه على الاقل. شكرا لكم، شكرا وحي، شكرا لمخرجنا، شكرا اي، شكرا للمخرج، اي تحية ليك مخرجتنا شرعيد مبروك ايمان، شكرا لمخرجتنا الرقمية. بعد شوي ايش عندنا؟ سامح مفتاح شرعيدها مبروك على مسؤوليته. هدير ورغبي شرعيدها مبروك 60 دقيقة. night club شرعيد مبروك محمد القرقني. يلا نرجع لكم نهار ثلاثة برمجة خاصة بالعيد على ديوان FM. عيدكم مبروك.